اول مرة شافوني هز عصا يقول لكم مسطي اواه. كيفاش بديت الرياضة ديال نينجوتسو نينجا؟ اول حاجة كانت كتعجبني من صغري نكون نينجا. بديت كنقلب، كنتفرج في افلام ديال الاكشن، سكوت اتكينز، بزاف د الحوايج. alors جاتني فكرة اني نقلب ونبحث على اشنو هو نينجوتسو نينجا، شنو هما هاد الرياضه، شنو هو، او بمعنى هاد الفن شنو هما، شنو هما اللباس اللي كيلبسوا، شنو هما التقنيات اللي كيستخدموا. قلبت رغم اني لقيت صعوبات بزاف اني باش نلقى ال salle اللي كتريني هاد sport اللي نينجو سميتو نينجوتسو نينجا، والحمد لله لقيتو، ترينيت، بديت كن développer راسي وكن présenter هاد l'art. الصعوبات اللي لقيت في هاد الرياضة هو انه هاد الرياضة كتمتاز بالسرعة والدقه، يعني مثلا خاصك تريني بزاف باش توصل مثلا واحد التقنية تقنها. كانت la réaction ديال الناس ديال على هاد الرياضة ديالي، اول مرة شافوني هز عصا، او واحد هز عصا وضرب على سكوتش كحله، هذيك الساعة باقي ما كيعرفوش شنو النينجا، او بمعنى باقي ما بنتش باللبسه ديال النينجا. كاينش كيقول لك مسطي، او فاش كيشك بعض الخطرات كتحط غير شي تصويره كيقول لك في commentaire او تما هذا مسطي النينجا، وانت كتفرج افلام رومون بزاف. لا، ولكن مع المدة بداو كيتقبلوا بان كاين واحد ال culture اللي سميتو نينجوتسو نينجا. التاثير كان تاثير كبير بزاف بزاف. اسماعيل اللي كان كيفكر مثلا غير اي تريني اي رياضة متبع كره، لا، دابا ولاو واحد la mentalité، حيت هذا ال sport ماشي غير رياضة عاديه، لا بالعكس، فن وثقافة وفلسفه، كتخليك انك تنسجم مع كل شيء داير بك، وكتخليك تبعد على اي حاجة غتأذيك، وكتكون مستعد للقتال في اي ظرف تحطيتي فيه، يعني كما كنقولوا. وكتخليك واحد الحاجة اللي بعض الرياضات ما فيهمش، هو انك تعتمد على راسك، واي حاجة تقدر ترجعها سلاح تدافع بها على راسك، كيف كنقولوا الدفاع عن النفس. ما بين الطرائف، كيف كنقول، ما نقدروا نسموه شي طرائف، يعني الحوادث، الحمد لله ربي يحفظ. كان عندي واحد spectacle في الرباط وكان جاني موس في عيني، موس كيف كنقول ديال الخشب. بنادم كاين اللي غيسمع ديال الخشب تجي عاديه، ولكن موس ديال الخشب وماضي وغيجي لك في العين، لا قدر الله تقدر تمشي ليك. غير l'avantage اني كنت ساد عيني ودغيا خطفت عينيا. وكنحفظ الله عاوتاني شحال من حاجة طرات ليا، كنت راسي باش غندير واحد la chute، يعني في واحد l'espace اللي كيزلق بزاف، تضربت، يعني مثلا واحد ال personne يقدروا يموتوا ولا تجي جلطة دماغية ولا بزاف كيف نقول التاثيرات على الدماغ. صراحة كنوجد لواحد spectacle ان شاء الله غيكون شي حاجة اللي spéciale، غير تشوفوا النينجا برجع، بحكم اني كنت قطعت واحد المده، غنرجع غيكون فيه كثرة الاسلحه، ال freestyle، وعندي فيلم الى يستر فيه الله اللي غي présenter هاد الثقافة وغي présenter بزاف ديال الرياضات. فيلم كيجمع بين الاكشن، الاثارة والتشويق والرومانسيه، فاش كنقول رومانسية بطابع اسيوي. بالنسبة للنصيحه اللي نعطي الناس اللي كيتبعوني وهو يتعلموا الرياضه، حاول تقرا قبل ما تدخل شي رياضه، كيف كنقول في الفيديوهات ديالي، باش تعرف ماشي تضرب فيها واحد ال période وتخرج، حيت الرياضة خاصك استمراريه. راه سهلة انه ندخل اي رياضة وتخرج، ولكن كتبقى في الاستمراريه. We love this. We love this. We love this.